السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتكم انشغالات امرأة جزائرية. نظرا لطلب العديد منكم دورات عن بعد، الشيف كريمة راح تلبي لكم الطلب وتدير لكم دورتين عن بعد، دورة للطبخ ودورة للمملحات، فيديوهات مسجلة عن طريق موقع تليجرام بأسعار رمزية، الدفع عن طريق CCP او بريدي موب. اكثر من 12 وصفة مملحات و20 وصفة طبخ راح نفيدكم في هذا رمضان، ولا بالنسبة اللي رايحين يفتحوا مشروع ما عليكم غير بهذه الدورات، فيديوهات عالية الجودة راح يقعدوا لكم مسجلين في التليجرام، والأهم من هذا راح تكون متابعة عن بعد، هذه حاجة مليحة. وكذلك كاين دورتين حضوريتين، واحدة في بوشاوي وواحدة في بليدة بالنسبة للناس بليدة وبوشاوي. والأكثر من هذا راح تكون لكم حاجة مفاجأة اللي تكون سمية سماش حاضرة معاكم في هذه الدورة. لأكثر تفاصيل راح نخلي لكم الصفحة ديالها في صندوق الوصف أو في تعليق مثبت، أو اتصلوا بيا في حسابي على الانستغرام، راح نمد لكم كامل تفاصيل وراح نمد لكم حساب الشيف كريمة هكذا باش تتصلوا معها، وأكثر تفاصيل راح تلقاوهم تما.